قبل شوية السيد الوالد خابرني، رزلني، ليش متاخر؟ قلت له بابا والله دا اشتغل ويا الولد، خطيه مفتحين وما يعرفون، وانا غير صديقهم واساعدهم. صيح علي وسد بوجهي. حيدر الطائي ضحك علي. ليش ما حيدر؟ ضحكت عليك، تستاهل. ليش استاهل؟ احسن، غير المفروض تقول له. هو يدري انا قابل وين رايح. يلا، هو قلبه كبير ابو علي. بعلاوه اموت عليك، حلو حبك الي وحلو خوفك علي، بعد شو تريد؟ هسه راح يشوف ال story، راح يتصالح. باكر الصبح بابا مو اسلم عليك ما تجاوبني مثل كل مرة من تزعل. حيدر، مثلا ابوي زعلان علي، انزل الصبح، يعني انا متعود ابوسه اسلم عليه، شو اسلم عليه ما يجاوبني. زعلان. قلبي شو اقول؟ شو ابوي مغرور. ابو علي اموت عليك، فل واقع. صباح الخير. طلع الحج ما زعلان، طلع الحج ما زعلان. سلمت عليه، قل هلا بابا. يابا ليش من تزعل انا وياك، من تختلف علي اسلم عليك ما تجاوبني؟ غرور لو شنو؟ غرور لو تصنع؟ ها حجي؟ لا غرور ولا تصنع. بعد ليش ما تجاوبني؟ لأنه غير. اي okay، بس هو السلام لله، يعني انا مو متعود الصبح اقول لك ها حجي شلونك وابوسك، شنو اجي هسه مو نزلت من الغرفة، ها حجي شلونك، ما يجاوبني، حتى ما يباوع علي، شنو هالغرور حجي؟ لا وراح اشتاق لك ابو علي، راح اشتاق لك. يوم الخميس مسافر. شو كنت ترجع؟ ما ادري، مفتوحة. مفتوح. نروح الدار الحي وارجع، ابقى لي 4 ايام، وراها هم انا سفره، فراح تخلص مني. مو هناك تخابرني انت وين، مثل البارحة رزلت نص التليفون ابوك قدام الولد واللي ظلوا يضحكون عليه، شلون ترضاها؟ انت شنو يوميا متاخر؟ غير افتي. يا غير قاعد اساعد الولد، ليش تسد بوجهي؟ انت هنا في بيت دبه مال غزو، ساعد الولد بالمحل، كاتب نفسك مدربن. اي غير اصدقائي. اذا قلنا لك امشي الصوبه ظل ترطم، اذا نقول لك شيل الدبة ظل تبكي. هاي انا. اي هاي انت. خاف، مو خاف غيري. لا، مو هنا. المهم. متربن. المهم شو اجيب لك ويا ابو علي؟ خابص روحك. شو اجيب لك وياه؟ ومتربع بالقاع. اي غير اصدقائي اوقف لهم. لا ما تشتغل، هذا مو بيتك. انتم ما واقفين لي بالمحل. شنو ما في؟ ما جيت ساعدتوني بالمحل، انا اصدقائي يعني ساعدتوني. نجيك ناخذ.